طيب دلوقتي خلصنا العيلة بتاعة الباكج يونتس، هنخش على العيلة بتاعة السبليت يونت أو نسميه الميني سبليت يونت. هنخش الأول على قبل البي ار اف سيستم على السبليت سيستم بتاعنا العادي الموجود في البي. السبليت يونت ببساطة هو فصل الايفابوريتور بالاكسبانشن ديفايس اللي معاه عن الكمبريسور والكوندنسر اللي سابهم بره، وما بينهم كونكشن ب في ار اف يونت ليه ليميتيشن كونكشن للمواسير بتاعته ريفريجرانت بايبس يعني، وليها ليميت طبعا في المقاسات بتاعتها هنشوفها كمان شوية. طيب ده الشكل المبسط اهو، الاندور يونت جواها الايفابوريتور بتاعها وطبعا الاكسبانشن ديفايس او الاكسبانشن فالف اللي جوه، وبره هيبقى فيه الكوندنسر بالمروحه اللي بتطرد منه والكمبريسور بصوته العالي بكل الحاجات دي انا سبتها بره. ايه الاشكال عندي في الميني سبليت؟ هنلاقي عندي اول شكل اللي هو الكونسيلد اللي بيبقى مستخبي فوق السيلينج. هنلاقي عندنا الفري ستاند يونت اللي بنشوفها كتير في الجوامع وحاجات من هذا القبيل. وفي برضو الكاسيت بايب ساعات بيبقى موجود في محلات. وعندنا السبليت يونت الطبيعي العادي اللي احنا بنشوفه في البيوت عندنا كله. طيب ده الشكل اهو بتاع الكاسيت يونت، موجود بيبقى شبه الجريلا وبيطلع منه الهواء في كل الاتجاهات في 4 اتجاهات. ده السبليت عادي اللي احنا بنشوفه في البيوت عندنا في كل حتة. دي الوحدة الداخلية بتاعته، الوحدة الخارجية طبعا بتبقى متركبة بره. ده السبليت يونت الفري ستاند قصدي، بيبقى راكب على قاعدة وبيرمي من فوق وبيسحب من تحت وبيبقى الفلو ريت بتاعه عالي شوية نسبيا. ده الكونسيل ده هو راكب فوق السيلينج. ده طبعا الجزء ده بيتغطى عليه بالكامل، انت ما بتشوفش غير الجريلا اللي بتركب عليه، واللي هو الكونسيل ده بيبقى راكب في الجزء الساقط من السقف الساقط. طيب ايه اهم الادفانتج بتاعت الميني سبليت سيستم؟ اول حاجه ان هو الانيشال كوست بتاعته قليله، حاجه بسيطه جدا تركب وخلاص على كده. تاني حاجه الانستليشن بتاعه سهل جدا، التركيب بتاعه اي فني يقدر يعمله، مش محتاج تيم كبير او حاجه زي كده. السيستم كله بيبقى توتالي اندبندنت، بيبقى الكنترول بتاعه بالريموت كنترول، كل سيستم منفصل، اللي قاعد جوه يقدر يتحكم فيه بسهولة جدا. ولو في حاجة باظت مش السيستم كله اللي هيبوظ. ومانيوال كنترول يقدر يطفي يفتح العميل اللي قاعد جوه بكل بساطة يعني، كنترول بسيط. طيب الديس ادفانتج بتاعته ان هو عنده ليميتيشن شويه في المسافه ما بين الاوتدور والاندور ليميت. في الاغلب ما بتعديش 30 متر في الوحدات الكبيره، في الوحدات الصغيره هنلاقيها 10 متر او 15 متر بالكتير. طيب التاني عيب الشكل بتاع المبنى من بره لما بيبقى مليان او الدور يونتس، طبعا بيبقى شكل مش كويس جدا معماريا، وممكن تضطر تصرف عليه حاجات كتير عشان تداري الموضوع ده. ففي الأغلب حاجة من الديس ادفانتج بتاعت السيستم. آخر حاجة الهاي نويز ليفل، طبعا يعني ريلاتيف للسيستمز تانية زي الفي ار اف مثلا، أو هنلاقي إن هو الصوت بتاعه عالي نسبيا، بالإضافة إن الكوندنسر بتاعه لو حتى قريب من المكان الأكيوبايد ممكن يعمل برضه هو كمان نويز داخل المكان. طيب السلكشن زي ما قلنا في الويندو تايب نفس الحكايه، بس هنا انا مثلا عندي كتالوج هنلاقيه مديني السيستم موديل ومديني الاندور يونت موديل والاوتدور يونت موديل. وهنلاقي عندي بيقول لي عندي تي 1 وتي 3. طيب ايه معنى تي 1 وتي 3؟ ننزل تحت كده هنلاقي بيقول لي تي 1 دي اللي هي عند 35 درجه امبيانت بريشر، امبيانت تمبريتشر، وتي 3 دي عند كام؟ 46 درجة. فبالتالي لو انا محتاج اعمل السلكشن بتاعي عند 46 درجة، هنلاقي الكتالوج ده مناسب بالنسبة لي، مش مضطر اعمل الكوريكشن اللي احنا عملناه في الويندو تايب. فهنلاقيني هنا بشتغل على 46 واخد الرقم بتاعي على طول، يعني هو نومينال كان 12500 بي تي بر اور، عند 46 بقى 11100 بي تي بر اور، وكذلك باقي اليونت. طيب لو مش مناسب بالنسبة لي درجة حرارة 46 دي، محتاجة 40 أو حاجة، هنعمل زي ما عملنا التمبريتشر فاكتور اللي عملناه في الويندو تايب، هناخد الكالكوليتد لود بتاعي واضربه في التمبريتشر فاكتور اللي يطلع. لو عندي كالكوليتد 1 طن هضربه في التمبريتشر فاكتور، لو هو حاجة تانية غير ال 46 40 مثلا أو حاجة، هنشوف هيطلع لي كام،
واطلع الرقم فاينل هو ده اللي ادخل بيه كتالوج اعمل بيه سيلكت.